هانتوما شوفوا الحامض، شوفوا تبارك الله، شوفوا الحامضه تبارك الله، شوفوا ما شاء الله، شوفوا الرزق تاع سيدي ربي. هانتوما كلشي طبيعي وزوين. هانتوما شوفوا الحامضه تبارك الله، راه فيها شي نص كيلو ولا اكثر. هذه هي اللي غندير لكم دابا العصير ديالو، نصبروا ان شاء الله بدون مواد حافظه. هانتوما هذه خليناها باقي فيها واحد شويه، والبارح جنا راجلي هذه هي اللي جنينه دابا. هذه حيدنا منها كلشي الحامض، هو اللي غنوريكم دابا. ما نقولش لكم شحال حيدنا منها تبارك الله ما شاء الله. هانتوما راه كاين الصغيور حتى هذه دايره الصغيور ودايره الكبير. واش غنقول لكم اخوتي؟ هانتوما شوفوا تبارك الله، شوفوا شي حاجه تحت سيدي ربي هي طبيعيه، ما فيها حتى حاجه تقولوا راه كيتسقى من عند سيدي ربي، خالقو سيدي ربي من كلشي. هانتوما وتخليكم معايا تنوريكم العصير ديال الحامض ان شاء الله، اللي هو الليمون الحامض ان شاء الله. هانتوما هذه راه جنيناها، او كيقولوا لي هذه الجرده ديالك، هذه راه جرده الجماعه، ولكن كنستافد منها انا بوحدي، ما كاينش اللي عنده القويم يهبط يحيد شي حاجه. هانتوما هنا كانوا دايرين انسلاطه، هذه صوبها ديالي داروا بها انسلاطه هاد الحويج، ولكن شي صدق وشي ما صدقتش. الله اول مره شي صدقت وشي ما صدقتش. ديك ديال الوريقات هي هذه انسلاطه، هذه ديك ديال الوريقات راه معروفه. وشي حاجه ما دارش مع كاين هاد العام كاين البرد بزاف والشتاء بزاف. وهانتوما حتى الهنديه والزعبول والله الا راه جرده قداش هي. وشوفوا شحال من موبل كيستافد، وانا اللي لي زعما خصو ياخذ، ولكن راه انا الوحيده اللي كناخذ. شكون راه ضاري حنايا، ودخل وخذ اللي بغيتي ماشي مشكل. هانتوما كلشي خصو يدير، وانا نخلي داكشي يتلاح ما يمكنش. كيقولوا لي خذ الا فيك ما ياخذ خذ. يلا خليكم معايا خوتي. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ اش كتعاودوا؟ هانتوما انا جيتكم تاني بالحامض، كيفاش تخزنوا الحامض ويبقى عندكم عام عامين حتى اكثر، زعما على حسب حيت حنا الشجر دابا كيعطينا بزاف. هانتوما شوف تبارك الله الشبكه شحال فيها. صبحنا على جني الحامض في هذا الصباح والله الا. هانتوما تبارك الله ما شاء الله. شوف كل الشبكه هي الشبكه والقفاف، ما نقولش لكم. راه وريتكم الحامض داك كوفيتير ديال الحامض كيفاش كندير ليه، ودابا غنوريكم كيفاش كنصبر الحامض من غير الطرقات حتى هو راه كنت وريتو لكم. دابا غادي نعصرو، غندير واحد الطريقه نعصرو ونخزنو في الكونجيلاتور. وقت اللي بغيتو نجبد واحد الضامه بحال هكا في المثل للطياب ولا للشريب ولا شنو في الصيف جاي. هانتوما خوتي خواتاتي، هانتوما تبارك الله ما شاء الله. راه درت الكوفيتير ورقدت، ودابا غنوريكم التخزين ديالو. هو هكاك حيت ما عنديش فين نحط بحال هذا الحجم كله. كي قلت لكم هنا راه كيسكنوا على الشارفات بزاف، ما الا خادوا 4 الحامضات ويبقى مسكين بحالكم معسل في الجرده. اللهم انا كناخذو ونديرو بطريقتي وبقى عندي. حرام اللوح هاد النعمه تاع سيدي ربي. شوف بيولوجيك وما فيه حتى حاجه مصطانعه. هانتوما دابا غادا نبدا نعصر ونخشي في ديك البلاستيكات ونوريكم، ونخشي في الكونجيلاتور يبقى عندي حتى يسالي. نجبد بالضامه حتى يسالي. خليكم معايا وتشوفوا. انا دابا غنبدا نقطع ونعصر. هانتوما ونعمر في البلاستيكات، وبلي نسالي نوريه لكم خوتي خواتاتي. يلا خليكم معايا. شفتوا خوتي خواتاتي، من بعد ما قطعته وبديت كنعصر فيه بحال ما هكايا تبارك الله، راه فيه الماء ديالو. هانتوما نقطع ونبدا نعصر بحال ما هكايا. هانتوما انا درت هادي، انا فيا العجز
مبغيتش نجبد هذيك تاع الليمون الكبيره ديال الضو، ماشي كبيره تاع الضو عاديه، حتى رمضان ونجبدها ان شاء الله. هانتوما من بعد ما كنعصر بحال ما هكا، بحال ما هكايا كندير هذا كنديرو مازال في الصفايه بحال ما هكا باش ما نضيعش، نديرو يتصفى ليا ونعمر في البلاستيكه ديالي اللي غادا نخشي في الكونجيلاتور. هي هذه بلاستيكه فيها مربعات، ونخوي بحال هكا الليمون ديالي اللي هو الحامض. ما نعصروش كله لان كاين بزاف، نهار نعصر شويه. هانتوما كيف ما شفتوا بحال ما هكايا كنخوي بالدواز، كل واحد شنو كيقول لي الله اعلم. وهذا الدواز حنا كنقولوا في المغرب الدواز. ونخوي بحال ما هاد الكاروات بحال ما هكايا، نسد عليهم بالمقبض صافي ونخشي في الكونجيلاتور بحال ما هكا. خوتاتي كيف ما تصبروا. الا كان الماء في الصيف ولا القوق ولا اي حاجه الواحد راه كيستعملو في الطياب، كيستعملو كنهز كاروه وحده بحال ما هذه، كاروه وحده ونحطها في الطياب ديالي، ولا في الكاس ديالي ديال الماء بلي يكون بحال كل عطش، حيت راه في الصيف تبارك الله كيتشرب الماء بزاف. والله العظيم كنديرو بحال كاروه وحده في الكاس، راه صحي بزاف. هانتوما ها البلاستيكه الاولى هذا غنسدها، وهذا ثاني شوف هاد التخه ديالو ماشي الطماط، هاد الفلفه ديالو القلب ديالو راه حتى هو كيطلق الماء بزاف باش ما نضيعوش بحال ما هكايا. هانتوما كنبقى نعصر نحط في هاد الصفايه بحال هكا باش ما نضيعوش حتى الوقت ما يضيعش. ونبدا بحال هكا نخوي بالدواز ديالي مالها. نحطو البلاستيك فين درت هانتوما خواتاتي بحال ما هكايا. تاني البلاستيكه الثانيه كنخشي الدواز ديالي بحال ما هكا ونكب العصير اللي عصرت. هذا ثيقوا بيا الا عصرت الحامض كله يقدر يدي لي العام وما فوق. الا ما عصرتوش كله حيت كي قلت لكم الطرقاد وكوكيتير وكل شيء وتبارك الله كيبقى يعطي كندير البلاستيكه بحال هكا في الفم ديالها، وندير واحد المقيبط اللي هو صغير، مقيبط صغير نوريكم. هاد المقيبطات الصغار ولا اللي كان عندي بحال ما هكايا بحال هذا، نسد عليها من الفم ديالها بحال ما هكا، ونخشي في الكونجيلاتور الاولى والثانيه والثالثه والرابعه والخامسه بحال ما هكا. هذا هو التصبير ديالو. كي قلت لكم راه كيبقى ليا ما نقولش لكم شحال. وقت اللي بغيتو كنجبد الضامه ديالي كنحطها في الكاس، نجبد الضامه ديالي نخدم به ندير به اي حاجه. راكم عارفين ان شاء الله الليمون زعما غني على التعريف، راه معروف بشحال من حاجه كتستعمل فيه. وهذه الطريقه ديالي خواتاتي كي وريتكم شحال من شبكه، ولكن انا غنعصر هذوك الرقاق الخايبين وصافي. هادشي اللي كاين. يلا خليكم معايا خوتي. وكيف ما شفتوا اخواني هذه هي الحامض ديالي اللي عصرت. غادي راه خشيت في الكونجيلاتور، انا ما عصرتش كلشي كيف ما قلت لكم لان كثير بزاف الكونجيلاتور عندي عامره. ها هو هذا كنديرو هنا في المويكات كيف ما وريتكم، وكنسد عليه بهذا المقيبط بحال ما هكا حتى يتثلج صافي، وبقى عندي بحال هكا في الثلاجه ديالي في الكونجيلاتور يتكونجلا. بلي تبغي مويها بارده تحطو حيده، يكون شي عصير ثاني تحطو حيده. هانتوما راه باقي تبارك الله. هانتوما خوتي هذا مرقد، راه خدمت معكم الطرقات ديالو كنقطعو على 4 وندير عليه الملح. الا بغيت ناكلو دغيا ندير الملح بزاف، بغيت ناكلو معطل ندير شويه ديال الملح تقريبا بحال هاد القرعه، ندير فيها شي 3 المعالق ديال الملح. هي فين باقا حاتله عاد غادا نحركها مزيان بحال ما هكا، نحركها
الملح تعود زعما داير تطلوقه، ما تبقاش الملح باينه، ونحتفظ عليها حتى هي. هانتوما راه الحامض راه باقي، شوف شحال عصرت وراه باقي تبارك الله. كنحيد هاد الخايبين هما اللي كنعصر انا هادو، حيت ما تقدرش تاكل ليه القشره ديالو، داكشي هو راه فيه الماء زوين. هانتوما تبارك الله، وهذا الشيء راه باقي. وراه الكوفيتير، درنا الكوفيتير، وكيف ما وريتكم الكوفيتير كندير في هاد القريعات الصغار. علاش؟ باش ما تبقاش قرعه كبيره بحال هادي تبقى في الثلاجه. اللهم هاد الصغيرات تكال ونحيدوهم ونجبدو واحده اخرى بالتاريخ بكل شيء كندير فيه حتى التاريخ ديالو وصافي. وبقى لي بحال ما هكايا. دابا نوريكم ها الليمون تبارك الله. دابا هاد الليمون الحامض كيعطينا 2 خطرات في العام. الشجره تبارك الله ما شاء الله. هانتوما كتشوفوا، هانتوما كيف ما كتشوفوا، انا رانا عصرت كيف ما قلت لكم ودرت الكوفيتير ورقدت. وهذا الشيء راه تبارك الله باقي. هذا كله الشلايض وداك الشيء في ساعه كان شي قوق ولا شي خرشه في ساعه نعصر وصافي. رانا بزاف عندي هذا الشيء بزاف. هو كيف ما شفتوه. ايوا وشجعونا دائما، وتعاليق زوينه بحالكم. واللي عنده شي فكره ديال الحامض يخليها لي، الله يجازيكم بالخير. وماشي مشكل واحد يوري الواحد، ماشي مشكل، ما كاينش اللي يتزاد معلم من كرش امه. واش غنقول لكم خوتي خواتاتي، انا خليتكم مع هاد الحوايم تشوفوا شحال مزوين. هادو راه حيت واحد كتشد في وحده وكيدار بحال هكا، عاد كنغسل ثاني ونبقى. هانتو تبارك الله هانتوما كتشوفوا فيه. وهذا هو اللي عصرت كي قلت لكم. وراه فيه الطرق بزاف. كاين اللي كيعصروا بقشرته، كاين اللي كل واحد اش كيدير له. انا ما كنبغيش داكشي، هذا هو طبيعي. هادشي بلا ما كتحتاج حتى حاجه اللي كتبقى تخلط بها باش يبقى العام كله ولا عامين. ما فيه لا برودوي لا والو، كلشي طبيعي. هانتوما الحامض كله طبيعي. واش غنقول لكم، تعاليق زوينه بحالكم اخوتي خواتاتي. الى فيديو قادم ان شاء الله، وتعاليق زوينه. والله يجازيكم بالخير وشكرا بزاف. وبارطاجيو مع خوتكم وخواتاتكم. والى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله.